نتمنى أن يكون ذلك هدف رئيسي وأن يتحقق في هذه الدورة. وسائل الإعلام عليها دور كبير في تقريب وجهات النظر ما بين مختلف الشعوب وما بين مختلف الدول وما بين مختلف الحضارات، وللصين يعني دور في كبير في تقريب وجهات النظر ما بين مختلف الشعوب والحضارات. ووكالة الأنباء الصينية وهذه القمة أعتقد أنه سيكون لها دور في يعني في هذا الإطار. يعني نحن في الوقت الحالي نشهد ثورة متسارعة في عالم الاتصالات، وأصبحت يعني وسائل الإعلام وخصوصا السوشيال ميديا لها دور كبير وتأثير على مختلف القرارات على المستوى العالمي. ثورة الاتصالات وثورة المعلومات أعتقد أنه يجب تسخيرها لخدمة التقارب ما بين الشعوب والحضارات وخدمة الإنسانية وخدمة مستقبل العالم. هذه المنصة أعتقد أنه سيكون من خلالها تبادل التجارب الناجحة في أفضل الوسائل لاستخدام هذه المنصات الجديدة ووسائل الاتصال الحديثة لخدمة البشرية ولزيادة التدفق الإخباري ولكذلك محاربة الإشاعات، محاربة الأخبار الزائفة، تقديم الحقيقة للناس، تقديم الحقيقة عن مختلف الشعوب. فأعتقد أنه يعني نحن أمام فرصة ذهبية في هذه القمة للوصول إلى أفضل الوسائل لاستخدامات الإعلام الرقمي بصورة تخدم البشرية.